ذات عديم الصفات سميع السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جلي البرهان فخيم الإثم عزيز العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزير العطاء مجيب الدعاء أميم الإحسان سريع الحساب شديد العقاب عليم العذاب عزيز السلطان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر والمنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر إخوان المستضعفين في كشمير وفلسطين وفي كل العالم اللهم انصرهم نصرا معزرا
اللهم أيدهم تأييدا كاملا، اللهم افتح لهم فتحا مبينا، وبزدهم اللهم اهزم الكفر والكافرين وأذل الشرك والمشركين، اللهم اهلك الهنود واليهود وأمريكا وإسرائيل الذين أخرجوا عبادك من ديارهم وظلموا عليهم وقتلوهم وقتلوا نساءهم وصبيانهم وخربوا بيوتهم وهدموا مساجدهم بيوتك، اللهم شدد شملهم وفرق جمعهم وزلزل أقدامهم وخالف بين كلمتهم وأنزل بهم بعثك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. يا خير الناصرين انصرنا في أمور كلنا في ديننا ودنيانا، يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا كلها، يا مسهل المشكلات سهل مشكلاتنا كلها، يا دافع البليات ادفع بلياتنا كلها، يا شافي الأمراض اشفنا اشف مرضانا مرضى المسلمين شفاء كاملا عاجلا مستمرا. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأزواجنا وأمهاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات وللمؤمنين والمؤمنات من النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من فتنة المحيا وممات. لا إله إلا أنت سبحانك ما عبدناك حق عبادتك ولا شكرناك حق شكرك ولا قدرناك حق قدرك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر أعمالنا من الرياء وقلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم وفق لنا أن ننفذ كتابك وسنة نبيك في باكستان. اللهم وفق لنا أن ننفذ كتابك وسنة نبيك في باكستان وفي كل العالم وفي كل العالم. اللهم وفق لنا لما تحب وترضى. اللهم وفق لنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولجميع المسلمين والمسلمات وللمؤمنين والمؤمنات مغفرة تامة كاملة. اللهم أدخلهم الجنة جنة الفردوس وألحقهم بالصالحين وبالرفيق الأعلى. اللهم آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.